أقم الصلاة ملك مقام الكوسة سيدنا النبي يقولها تاني بتاعت الشيخ حسن واحد كورة لازم اقول تعليق أقم الصلاة أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر وإن كادوا ليستفزونك من الأرض ليخرجوك منها وإذا لا يلبثون خلفك إلا قليلا وإن كادوا ليستفزونك من الأرض ليخرجوك منها وإذا لا يلبثون خلفك إلا سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا ولا تجد لسنتنا تحويلا صلى الله عليه وسلم أقم الصلاة أقم الصلاة أقم الصلاة كمان يا سيدنا آخر الصلاة أقم الصلاة أقم الصلاة لدلوك